سوفت وير انجينير ولا كمبيوتر ساينس او هندسه البرمجيات او علم حاسوب، ايش ادخل؟ من اكثر الاسئله اليوم كنت تخطر في بال اي حدا بده يدخل في مجال البرمجه وبده يدخل الموضوع من خلال الجامعه. طيب راح احاول قدر الامكان نلخص على اساس انه نكون فاهمين كل الجزئيه اللي احنا بدنا اياها، ونشوف ايش الخطوات اللي بدنا نسويها سواء نروح في الكمبيوتر ساينس او بالسوفت وير انجينير. في البدايه عشان تكون عارف، الجامعه مش المكان اللي اليوم راح تعطيك النولج عشان تشتغل، فهاي اول خطوه يعني حطها في بالك قبل ما ننطلق. فاليوم احنا قاعدين نحكي انه الجامعه هو المكان اللي انت راح تقضي فيه وقت عشان تتعلم المهارات من حالك او لحالك او على الانترنت، ولكنه بنفس الوقت ما بدك تاخذ اشي ما لهوش علاقة في الاشي اللي انت قاعد تشتغل عليه. اهم اشي يكون اشي ريليتد. طيب تروح علم حاسوب ولا سوفت وير انجينير؟ اليوم راح احكي لك عن علم الحاسوب، بعدين راح احكي لك عن سوفت وير انجينير، ونشوف انت وين ممكن تكون موجود. طيب علم الحاسوب عشان تكون عارف هو خلينا نسميه عبارة عن مجموعة من النظريات. فانت اليوم اللي بتدرسه هي النظريات اللي انبنى عليها الحاسوب. يعني انت اليوم بتدرس لوجيك وبتدخل اكثر في موضوع اللوجيك، وبتدخل بموضوع الديسكريت ماثماتكس، فبتدخل في مواضيع معينة إلها علاقة في تصميم الحاسوب وآلية عمل الحاسوب نفسه، كيف بيشتغل الاو اس، حتى يعني المواد اللي راح تكون جوا او اس او اوبريتنج سيستم، وراح تدخل في هاي الجزئية وراح تتعلم اللغات اللو ليفل. وهذا اشي كثير جيد لأي حدا أصلا بده يدخل حتى از ديفلوبر. بس بدك تعرف شغلة معينة ولازم تكون عارفها. علم الحاسوب هو جانب نظري بحت حتى على مستوى المواد. يعني هو جانب نظري بحت، انت اليوم تدخل وبتاخذ المفاهيم جوا علم الحاسوب نفسه. فانت بتعرف كيف الكمبيوتر بيشتغل، كيف اللوجيك داخلي جوا الكمبيوتر، كيف اللوجيك كيف بيشتغل مع الهاردوير. بس الجزئية اللي بدك تعرفها انك انت اليوم قاعد بتاخذ ثيوري بحتة. طيب اللي بتحكيه يا حمزة يعني سوفت وير انجينير احسن؟ لا، خلينا نضلنا ماخذين الاشياء بروية. كمبيوتر ساينس هاي حكيت لك انت اليوم بتاخذ جانب نظري بحت، والدليل في راح اترك لك رابط اليوم لقناة انا بتابعها اسمها كراش كورس. قناة كراش كورس بتعمل عادة كراش كورسز لتخصصات، وعاملين اشي اسمه كراش كورسز كمبيوتر ساينس. اذا انت مبرمج او حتى مش مبرمج، او حتى انت قاعد تحضرني وانت مخلص كمبيوتر ساينس، ادخل على هذا على هذا الرابط وشوف ايش المحتوى اللي جوا. راح تلاقي انك انت اليوم قاعد، جماعة بيحكوش اشي برمجي، قاعدين بيحكوا بالكمبيوتر ساينس او بالمفاهيم اللي انت لازم تكون عارفها ككمبيوتر ساينس. طيب هل الكمبيوتر ساينس لمين ممكن يكون كويس؟ لأي حدا حابب يدخل مجال البرمجة، بس حابب يكون على اللو ليفل، يعني حابب يشتغل في مجال اللو ليفل بروجرامينج، او خلينا نسميه الجانب الصعب في البرمجة، جانب الاو اس، جانب الاوبريتنج سيستم، جانب السي ليفل، جانب خلينا نسميه الاكثر عمليا، او خلينا نقول الاكثر دقة وصعوبة. طيب إذا أنت كمان حدا بده يكمل ماجستير ودكتوراه، كذلك بنصحك إذا بدك تكمل في موضوع الكمبيوتر ساينس لازم تدخل بكالوريوس كمبيوتر ساينس، لأنك إذا دخلت سوفت وير انجينير هسه راح نحكي إيش المشاكل راح تواجهها. طب سوفت وير انجينير يا حمزة، كمبيوتر ساينس ممكن يكون مبرمج أسطوري وبكون كمبيوتر ساينس؟ نعم مليان في ناس مبرمجين أسطوريين. يعني كمبيوتر ساينس هذا لا يعني انك انت اليوم مش مبرمج، لا، هاي زي ما اتفقنا، مهارة البرمجة مهارة ما لها دخل في التخصص. التخصص اليوم تاخذ عنه فكرة، انت بتدخل عليه عشان تاخذ عنه بس مجموعة من الافكار انت بس بدك تستخدمها، بس هذا لا يعني انه التخصص اليوم راح يحكم الوظيفة اللي انت بدك تسويها، فهذا لا يعني انك انت راح تكون مبرمج. طيب السوفت وير انجينير اشي اقرب للسوفت وير البحت. ايش يعني؟ يعني احنا اليوم كعمليه سوفت وير ديفلوبمنت في عندنا خطوات اساسيه. عندك الريكوايرمنتس، انك بدك تلم البيانات من الكلاينت حتى تبلش تبني بالسيستم، تخطيطه، الاداره، البناء نفسه، التستنج، عمليه التستنج، الانتجريشن تيستنج، يعني كل الاشياء هاي عباره عن جوا السوفت وير فريم ورك. طيب انت اليوم كسوفت وير انجينير المفروض الاشي الاساسي تتعلمه خلال ال4 سنين اللي راح تقضيها جوا الجامعه، راح تتعلم هاي المفاهيم.
فالإشي الرئيسي إلك إنك تأخذ هاي المفاهيم. ما بيركزوا على موضوع الكمبيوتر ساينس، مع العلم إنه سنتك الأولى وسنتك الثانية ممكن تكون كلها مع الكمبيوتر ساينس، ولكنهم المواد اللي عندهم اكثر، خلينا نسميها المواد السنه الثالثه والرابعه، بتكون مركزه على الاركتكتشر، انتم بتكونوا مركزه على البروسيس نفسها. فجماعه السوفت وير انجينير انتم بالسنه الثالثه والرابعه راح تدخلوا في السوفت وير ديفلوبمنت، وراح تصيروا تدخلوا في موضوع التستنج، وراح تصيروا تدخلوا بمواضيع الديفلوبرز بيشتغلوا عليها يوميا. طيب، هل معنى كلامي انه السوفت وير انجينير ممكن يكونوا اشطر من الكمبيوتر ساينس في موضوع البروجرامينج؟ لا، بس السوفت وير انجينير بيكونوا مور اديوكيتد عن السوفت وير ديفلوبمنت. ما بعني انه بكونوا اشطر منهم في البرمجه، لا، اشطر منهم في معرفه ايش البروسيس اللي الشركه بتشتغل عليها. سكرام، اجايل، بكون عارف ايش يعني يعني خلينا نسميها شو سلسله البروسيس، كيف تشتغل لاي مثلا لاي فريم ورك في السوفت وير نفسه. فانت اليوم طلع الموضوع من كل النواحي. السوفت وير انجينير بركز على المهارات الشخصيه والمهارات اللي ريليتد للسوفت وير، كمبيوتر ساينس بركز على موضوع الثيوريتيكال اكثر. فانت بدك تشوف وين انت موجود. على كل الحالات انت كحدا اي تي المفروض تكون البرمجه هاي المهاره الاساسيه لك، وانك تكون ديفلوبر. فسواء دخلت كمبيوتر ساينس او دخلت سوفت وير انجينير، هذا الاشي ما راح ياثر على وظيفتك تروح ديفلوبر ولا كذا. في كثير ناس، وحتى ممكن انتم تكتبوا بالتعليقات، انت ممكن تكون كمبيوتر ساينس وتشتغل مبرمج ومتخصص بالبرمجه اكثر من كثير ناس درسوا سوفت وير انجينيرنج ودرسوا اشياء معينه الها دخل في البروسيس نفسه، وانت بتكون educated more than them. فهذا الاشي ما له علاقه، والمهاره نفسها هذا اشي انت بتكتسبه جوا الشغل، ولكنه هذا تخصص وهذا تخصص. انت بدك تشوف خلال الجامعه انت حاب ايش تكون اقرب، للثيوريتيكال للكمبيوتر ساينس ولا للسوفت وير بروسيس جوا السوفت وير انجينير.